تخفيض القيمة ولا الضريبة الجبائية، ال timbre كما نقولوا حنا بالعامية تاعنا خاوتي العزاز، تاع ال passeport algérien، mais ماشي ال passeport normal، ال passeport اللي فيه 48 pages بنسبة نتاع 25%. خاوتي العزاز، هذا يهم الناس اللي تفواياجي بزاف خاوتي العزاز، يسحقوا بزاف les pages، و parce que علاش يفواياجيو؟ قلنا بزاف يتعمر لهم ال passeport، راك شايف، les cachets، les cachets، les cachets، les cachets. Eh ben خاوتي العزاز، راهو ب900,000 دينار جزائري، انا ماشي دينار جزائري، ب900,000، l'essentiel 900,000. قولوا لنا تشوفوا بالدينار، انا خاطيني الحسابات تاع الدينار، l'essentiel. هذا في القانون تاع المالية تاع عام 2024 خاوتي العزاز، والسبب تاعو انه كان غالي، ياك شايف، كان غالي. واش صرا؟ صرا عندهم stock عجب. Même prix pour les immigrés اللي خدموه في الخارج خاوتي، هي ال prix 9000 دينار جزائري، 900,000 بالدينار كيما حنا نقولوا 900,000، وبلغت الدينار الجزائري 9000 دينار جزائري، même pour les immigrés. قلت لكم خاوتي العزاز، عندهم stock كبير وداروا حسابات، لو كان يكملوا بال même prix القديم اللي نقصوا هذا 25%، راح يبقاو 35 سنة باش يكملوا stock هذا اللي راه عندهم، parce que الناس كانت غالي، كان غالي، كانوا يفيتيوه، كانوا يديروا normal هذايا. Eh ben c'est pour ça دكس دكس دكس، داروا حسابهم باللي راح ياكلوها، شايف، نقصوا له السومه باش يليكيديوه. ديروا لنا like خوتي العزاز.